هاي بجلب. شلون يجلب هذا؟ متعلمين على الرمنيت. لا حول الله. وين هاي اللي هي وين؟ منين لك؟ ايش بيه بابا؟ تعال لك تعال. ها بابا ها. تعال، شلون تدير هاي؟ شلون تنصي تعلي شلون؟ بابا حبيبي، مو باثنين ايديك، بايد وحده. هيجي. دا قل لي شلون؟ هيجي يتزود. اي. وبعدين ترجع هيجي يتنصى. يعني هيك هيك هيك. لا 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 بابا، غلط، مو هيجي يتعلم. هاي بايدك هيجي وهيجي يتعلم على هالمستوى. الله الله. هيجي يتعلم وترجع تنصيه بنفس الاتجاه، عكس الاتجاه هيجي. الله. راح يرجع يتنصى. علمت؟ شنو على ايدك؟ شنو على ايدك؟ هو شنو بابا، شنو هاي؟ شنو على ايدك؟ غير تطور، احنا وين احنا؟ 2060 مثلكم. وين احنا؟ القديم بال2000. بسس. ما يصير هيك بابا، ب 2060 وانت بعدك تضرب. يلا لا دير، خلي طلع لنا شيء نسمعه. يلا. وشنو هاي؟ شنو السالفة؟ هم ضربوا؟ شنو هاي؟ شنو هذا؟ اغاني هاي؟ اغاني هاي؟ اغاني تخبر، هاي اغاني العصر بابا. كم؟ اغاني العصر. لك بابا اسمع تراث، اسمع فد شيء يطرق مسامعك. اسمع محمد السالم الله يرحمه. شنو هذا محمد السالم بابا؟ صديقي باق محفظتي. ارجع للانترنت، مو تعرف انت هذول سوالف؟ يعرف لا شلون؟ صديقي باق محفظتي، بس بس ميو لك نصرة البدر، هذا لك هذا التراث. وين هذول محمد سالم ابو بكر؟ ايش خابصين نبي؟ ذاك الكبارين. الجب تاج راسك هذا. لا خلي ولا هم ضرب بلا ضرب بابا. ابو كرش هذا ما اسمع له.